تخليكم حظ كبير في السباق على البقاء في الدوري المحترف الاول. كيفاش سيرتوا هذه المقابلة بالرغم من صعوبتها اليوم؟ تفضل. السلام عليكم. خاصة بلي هذه المقابلة حضرنا لها وكنا باغيين باش نديروا النتيجة. On a préféré que d'avoir les trois points. Malheureusement, un point تاني, c'était un point qui est très important. Parce que c'est un terrain اللي ما كانش قادر يساعدني، يعني حنا بالك هما plus ou moins موافقين، ما يساعدناش، ورانا فرحانين بالنقطة هذه. كيفاش تشوف مستقبل مولودية وهران في باقي المقابلات اللي ما راحش تكون سهلة؟ كيما قلت لك، مش مقابلات كاع ساهلين، وانا déjà قلت لك باللي c'est pas la fin du monde كون كاع يكون فيها انهزام ولا، mais ربي بغا وجبنا نقطة، ومازالت المقابلات كاع اللي باقي لنا c'est des matchs de coupe, on n'a pas le droit à l'erreur, obligé on doit préparer match par match, on peut pas parler على un match اللي بعيد وحنا ما لعبناش الماتش. عندنا مقابله، عندنا اسبوع قدامنا نحضروا له باش نوجدوا المقابلة الجاية ان شاء الله. ان شاء الله، bon courage.